ايوا قلت لي علمني نسوق. ها لا با نعرف، بصح زعما انت باغي باش تشوفني. باينة مجهد، ها تجي عند المجهد. هي بين لي شطارتك، دير الحزامه. الحزامه؟ دير الحزامه، دير الحزامه قلت لك. ما موالفش نديرها انا. دير الحزامه قلت لك. انت ثاني ديرها. ما نديرهاش انا. انت ثاني ديرها. اسكت اسكت، دير الحزامه. ديرها انت ثاني. شوف صاي، دير الحزامه. شوف عندك ال embrayage، ال cassetteur، وعندك ال frein راك عارفهم، عندك première deuxième، وعندك هذا ال R هذه تاع الاخر، هذه marche arrière، marche arrière، ماشي rapide، marche arrière. انا قلت لك تجري ديرها. لا marche arrière ثاني. صح انا اللي نعلمك. ايوا باز انت دروك تعلمني. هي بين لي شطارتك. ولا مفتاح؟ ما فيهاش مفتاح. هذه بالطاطات، دير لها هاك تخرج. هيا نوضتها، هي يولي لي شطارتك. يا شندير؟ بشوية قلع. ايوا انا نزيد نوريك ثاني كيفاش تقلع اول. لا نعرف. هي بشوية يضب ال volant نيشان. هي بشوية، عندك تلقى في l'auto ركايبك نقصهم لك هكا هكا بشوية. عندك حفره قدامك، لموك حفره، لمها القفلين l'auto اللي منكت له اليوم، لمها القفلين l'auto اللي منكت له، ويا لمها القفلين l'auto الحجرة هذه، لموك الحجرة. اليوم نعاود لك الطهارة. ما وقفتيها. منكت لك.